عالم المعرفة إن دو سافوار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد العصامي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا واحد التطبيق. هذا التطبيق هذا كنت بارطاجيته لكم داخل مجموعة عالم المعرفة على الواتساب إن دو سافوار. يمكن هذه شي 4 شهور وقلت لكم إن شاء الله غادي ندير له شرح. كنت كنتسنى يعني في دخلة رمضان ندير له الشرح، ما كتبتش نظرا لظروف. المهم هذا الكتاب اليوم هو تطبيق جميل جدا ديال القرآن الكريم، هو تطبيق سكينة. ان شاء الله غادي نشوفوه اليوم كما العاده. يلا انستاليتو من جديد وغادي ندخلوا له باش نبداو المراحل كلها من الاول. هو التطبيق كيخدم في الخلفيه، كيشتغل في الخلفيه. الا بغينا نخدموه سونز انترنت ممكن اننا نخدموه بسونز انترنت ا كونديسيون اننا نتيليشارجيو القراء. الا ما بغيناش نتيليشارجيو القراء يعني خليوه غير كيما هذا، نبقاو كنتصنتوا له بالانترنت. وممكن اننا نشتغلوا به في الخلفيه. نشوفوا كيفاش. سكينة. وهذا التطبيق سكينه. دخلوا التطبيق. Avertissement. Autorisez-vous سكينة. à vous envoyer des notifications. Les notifications peuvent inclure des refus autorisés. Bouton. اوتوريزيه. سكينة. Indeterminate progress. فوالا نخليوه بحال كيتحمل. الرجاء الاتصال بالإنترنت لتنزيل البيانات، علامة الحذف. فوالا الرجاء Indeterminate progress. نخليوه يتحمل. Indeterminate progress. Indeterminate progress. Charge de la batterie. Orientation. Ne pas déranger. 13h51. Maroc Télécom. Données cellulaires. 4 sur 4 barres. Centre de contrôle. Données cellulaires. Bouton. Désactiver. فوالا Activer. كنت سكينة. Indeterminate. العربية. Bouton. فوالا كنت ناسي الكونيكسيون، ما طرقش الكونيكسيون، قطعت لي ويفي باش نخدم الكونيكسيون باش يكون التطبيق شويه سريع. فوالا ها هو تفتح. العربية. فوالا Bouton. كيعطيك الاختيارات واش تخدموا بالعربيه. English. English. France. France. Spanish. Spanish. Bouton. المهم 4 اللغات تخدموا باللغه اللي بغيتيها. انا غادي نخلي العربية. Bouton. نخليه بالعربيه وانتم اختاروا اللي بغيتوا. ابحث عن الصورة التي تودن لاستماع لها. فوالا Champ de texte. هو التطبيق فيه 4 ديال لي زيكون. Barre d'onglet. إعدادات. Onglet. 1 sur 5. كاينه الاعدادات، مفضلة. Onglet. كاينه 2 sur 5. راديو. Onglet. Radio. 3 sur 5. أصوات. Onglet. Aswat. 4 sur 5. Sélectionner. سكينة. Onglet. 5 sur 5. هو كما كنقولوا الواجهه الرئيسيه ديالو هي سكينه. الوغ نشوفوا الاعدادات. المزيد. Bouton. Barre d'onglet. إعدادات. Onglet. 1 sur 5. الاعدادات ما فيهاش شي حاجه تذكر. الأعدادات. 0000. فوالا دقيقة. استمعت لها. فوالا هنا كيعطيك غير شحال سبعتي، المهم ماشي مهمه. 0. أي. استمعت لها. عام. Bouton. فوالا هادوك غير المهم داكشي اللي كما كنقولوا غير لي ستاتيستيك. العربية. فوالا هنا الا بغينا نبدلوا اللغه. Arrobicon. Bouton. فوالا اللغة. فوالا Bouton. التلاوة في الخلفية. Bouton. Activer. اللغة. Bouton. التلاوة في الخلفية. هذه هي اللي خصها تبقى اكتيفي، هي التلاوه في الخلفيه. علاش؟ باش يخدم لنا هذا سميتو في الخلفيه الا بغينا. الا ما بغيناش المهم ديك الساعه نديزاكتيفيوها. Bouton. Arrobicon. Bouton. أبلغ عن خطأ. فوالا Bouton. Arrobic. قيم كيبقى التطبيق. حتى شي حاجه. Bouton. Arrobic. شارك التطبيق. فريق. Bouton. Arrobic. مركز النور. Bouton. Arrobicon. أداعم. Bouton. Arrobic. الشركة تطبيق. Barre d'onglet. مفضلة. Onglet. Voilà. 2 sur 5. يعني هادو هما اللي كاينين. ما كاينش شي حاجه واحده اخرى في الاعدادات. البوطون المهم هو ديال كما كنقولوا ديال لاغيغ بلون ولا ديال القراءه في الخلفيه. Sélectionner. إعدادات. الاعدادات مفضلة. Onglet. مفضلة. 2 sur 5. المفضله مازال ما دايرين والو في المفضله. راديو. Onglet. كاين 3 sur 5. كاين هذا راديو. هذا الراديو كيخدم 24 سور 24. راديو ديال القران كليكيو عليه. يلسفي باش نكليكيو عليه وغادي يبدا إعدادات. Sélection. أذاعة قرآنية. Sélectionner. Clé. Bouton. Clé. فوالا كاين البوطون ديال بلاي كنكليكيو عليه كيقطع، كنكليكيو عليه. Sélectionner. Clé. Clé. الراديو القرآني. فوالا. الراديو القرآني. الراديو القرآني. أذاعة قرآنية تعمل على مدار أساعال أجمل التلاوات والختمات لمشاهير قراء العالم الإسلامي. Clé. Bouton. Barre d'onglet. إعدادات. Onglet. 1 sur 5. كلشي شارح راسو. هنا هذا البوطون هذا ما فيه لا ما كاين ما يتشرح فيه، يعني فوقاش ما بغا بنادم يدخل يكليك عليه يبقى خدام. الراديو القرآني. مفضلة. Onglet. 2. Sélectionner. راديو. أصوات. Onglet. 4 sur 5.
كاين هادو الاصوات نخليوها حتى نمشيو نشوفوا سكينه وعاد نجيو للاصوات باش نشوفوا كيفاش نبدلوا الاصوات، كيفاش نخدموا ترجمه وكيفاش نخدموا المؤثرات الصوتيه. سكينة. onglet, كليكيو على السكينه نشوفوا بلا شنو فيها. مفضلة. راديو. ابحثي. القران. ابحثي عن السورة. champ de texte, فوالا في اول حاجه كنلقاو فيها هي البحث. يعني هنا ممكن انك تكتب اي صوره، نكتبوا صوره ماشي مشكل. point d'insertion à la fin, ألف. مثلا كتبوا ألف. لام. لام. عين. ألف. تاء. نون. ميم. ميم. لام. لام. تاء. نون. ميم. كاف. كاف. مثلا ضاد. كنكتبوا الملك. سورة. 6, سورة الملك. فوالا هي صوره الملك، كتكليكي عليها سورة بسم close, الله bouton, الرحمن fermé, غادي الرحيم. تشتغل سير تبارك الذي close, bouton, close, favori d'offre, سورة أظهار كمال ناصر. تكرار فري. تكرار مرتين. تكرار مرة. sélectionner, pli, bouton, pli, هنا باش غادي نشرحها لكم مره واحده، لان هاد المساله غادي نبقاو نلقاوها بزاف ديال هذا. تكرار. close, bouton, كنلقاو fermé, فوق كاع كلوز favori d'offre, bouton, cœur, فافوريتوف. الا كليكينا عليها غتولي فافوريتو هكا. sélectionner, favori d'offre, دابا cœur, هكا غادي نلقاوها في سميتو في هذا في المفضله. سورة الملك. الصوره كيعطينا العنوان. أظهار كمال ملك الله وقدرته الفاصلة المنقوطة بعثا على خشيته وتحذيرا من عقابه. فوالا كنلقاو دائما فوق ما كنخدموا شي صوره كنلقاو بحال واحد العنوان كبير لديك الصوره، او لا ملخص صغير بزاف ما يعني ما الجدوى من هذه الصوره. يعني هذا هو المعنى ديالو. ناصر القطامي. فوالا الاسم ديال المقرئ ناصر القطاني. تكرار 3 مرات. bouton, تكرار 3 المرات، ماشي ديال الايات وانما ديال الصور. يعني ما كاينش تكرار ديال الايات، كاين تكرار ديال الصور، اما 3 المرات تكرار مرتين. ولا بوتون. 2 المرات تكرار مرة واحدة. ولا تكرار بوتون. مره واحده. pli, bouton, كاين lecture, ليكتور كنكليكيو عليها sélectionner, pli, lecture, كتكليك pli, عليها كيقطع. bouton, كاين هذا بوطون وهذا بوطون bouton, moins 10, موان 10 plus 10, و بلس 10. هاد لي بوطون moins بجوجهم، bouton, هذا البوطون الاولي هو ديال بلس 10 bouton, وهذا ديال موان 10. يعني هنا كتزيد ب 10 ديال الثواني وكتنقص ب 10 ديال الثواني. bouton, moins 10, plus 10, 0 heure, 0 minute, 14 secondes, عطانا هنا هذا دائما كنبالو من الشمال اليمين، لان انا عندي الوجهه فرنسيه. عطانا شحال ديال الثواني اللي سمعناهم 0 heure, 6 minutes, 49 secondes, وهذه هو شحال فيها ديال الوقت، شحال ديال الوقت فيها 6 ديال الدقائق. 0 heure, 6 minutes, 49 secondes, فوالا 0 heure, plus 10, moins 10, bouton, الا كليكينا هنا بحاجه بجوج ولا ثلاثه ولا اربعه د المرات moins 10, plus 10, 0 heure, 0 minute, 44 secondes, فوالا ولا 44 كانت 14 ولا 44 لان كليكينا معنا. الا كليكينا في هذا كتنقص. الوغ نديرو كلوز ونخرج. close, bouton, close, الفوق كاينه كلوز الملك. كنخرج. champ de texte, champ de texte, close, المعوذات. close, bouton, close, fermé, القرآن الكريم. سورة المائدة. سورة النساء. سورة المزيد. bouton, مختارات. تلاوة. ابحث. القرآن الكريم. ابحث. champ de texte, فوالا القرآن الكريم. سورة المائدة. سورة النساء. سورة عمران. سورة البقرة. سورة الفاتحة. فوالا هنا الا كليكينا على هذا البوطون هذا غتخدم لنا سوره المائده ديريكتومون. الا بغينا نختاروا الايات المزيد. bouton, المزيد نكليكو على المزيد كيخرجوا لنا هنايا الصورة. close, bouton, فوالا القرآن الكريم. فوالا cran, سورة الفاتحة. كاين الفاتحه، سورة البقرة. البقره، سورة عمران. ال عمران، سورة النساء. النساء، سورة cran, سورة الفاتحة. اي سميتو صوره بغينا نستمعوا لها ما علينا الا اننا نكليكيو عليها. بسم الله الرحمن close, الرحيم. تحقيق. ناصر القطامي. تكرار فري. تكرار مرة. sélectionner, pli, bouton, فوالا بلاي. كليكيو على بلاي توقف. يعني هنا المسائل كلها قبل شرحتها لكم نديروها حتى هي في تكرار. الفافوري. تكرار فري. ناصر تحقيق سورة الفاتحة. favori d'offre, bouton, فوالا. cœur, الا كليكينا عليها sélectionner, دابا favori هي d'offre, في سورة تحقيق التوجه لله تعالى بكمال العبودية الله وحده. فوالا هذا هو الملخص ديالها. ناصر القطامي. ناصر القطاني. close, bouton, close, bouton, close,
ابحث عن السورة التي تودن لاستماع لها. Champ de القرآن الكريم، سورة Voilà. المائدة، المزيد. bouton هادو شفناهم. مختارات تلاوة هادئة جدا ساعه من القرآن الكريم. 59.47 تلاوة قبل النوم. 01.42.53 المزيد. bouton فوالا إلا كليكينا هنا غادي يبدا مختارات كيقرا ديريكت المزيد. المختارات. bouton هنا كنكليكو على Close. دائما المزيد Bouton. باش نختاروا. مختارات. sélection آيات السكينة لدفع الهموم. فوالا 1.32.5 آيات السكينة لدفع القلق والهموم. يعني هنا كنبقاو كنبالايو هاد المختارات كنبالايو كيعطينا كتبتو عنوان وكيعطينا موراه الدقائق شحال فيها. كاين اللي فيها ساعة، كاين اللي فيها نص ساعة، كاين اللي فيها دقيقة ونص، كاين اللي فيها 5 دقائق، كل واحد وهذا. المهم ديك الساعة هنا كيبدا close close boot close لأن كاين شي أمور ابحث عن السورة التي تودن لاستماع لها. Champ de texte. أمور واضحة. القرآن الكريم، المزيد. مختارات، المزيد. تلاوات أطفال، سورة المرسلات، هنا 5.01 سورة القصص، 7.38 آية الكرسي والمعوذات 3 وسورة النبأ. 36.22 فوالا هذا قراءة أطفال، يعني أطفال هما اللي كيقراو. هنا ما كاينش اختيارات ديال ديك سبيتو ديال القراء، كاينين غير الأطفال هما ما كاينش فيهم اختيارات. المزيد. bouton فوالا كيما قلنا فاش تلاوات كنكليكو- أطفال، سورة دائماً المرسلات. فاش كنكليكو على العنوان كيخدم لنا ديريكت كيدخلنا في الصوره ديال القران. ولكن حنا دائما من الاحسن اننا نجيو المزيد. المزيد Bouton. باش كناخذوا حنا كنختاروا داكشي اللي بغينا نقراوه. الصباح والمساء، المعوذات 3. 4 points. المزيد. barre d'onglet أعدادات. فوالا onglet 1 sur 5 يعني هكا شفنا الامور بقات لنا اللي يكون اللي ديال الاصوات. منفضل، راديو، أصوات. onglet 4 sur 5 هنا هاد الاصوات شنو فيها الصوتيات، فوالا مجموعة مختارة من مشاهير الترجمات. bouton فوالا كاين الترجمات، المؤثرات، bouton كاين المؤثرات، bouton القراء، وكاينين القراء. يعني هنايا مثلا نديرو المؤثرات، Bouton. المؤثرات، المؤثرات، نمشيو للسكينه. barre d'onglet مفضلة، راديو، sélectionné أصوات، onglet 4 sur 5 سكينة. onglet menu assistif de المزيد. ابحث عن القرآن الكريم، المزيد. bouton فوالا نكليكو على المزيد. close bouton القرآن، cran القرآن الكريم، close bouton fermé C'est-à-dire close خصنا نرجعو barre d'onglet ما راديو. اختاريناش onglet 3 sur 5 أصوات، sélectionné أصوات، ما اختاريناش المؤثر. اعتذر. الصوتيات، الصوتيات، مجموعة مختارة من مشاهير القراء لتختر منها ما يروق لك وتستمتع لتلاوته. رمضان هذا الشيء اللي ما عندك ما دير. انا كليكيت على المؤثرات وما مشيتش اختاريت المؤثر. الترجمات، المؤثرات، فوالا Bouton. نكليكو على المؤثرات، ونبلايو. القراء، بدون، كاينه بدون يعني باش نحيدوا المؤثرات. أمطار، امطار، غابة، غابه، نار، نار، عصافير، عصافير. كليكو بدون. على عصافير. 50% ajustable هنا الا بغيتي تزيد 60% هذا الصوت ديال المؤثرات نخليوه 50%. نخليوه في 50%. اللي بغى يدير 60 70 80 100% 10%. المهم نخرجوا من هنا الصوتيات، الصوتيات، بما اننا حددنا. Barre d'onglet. غادي نمشيو مفضل، راديو، sélectionné نمشيو سكينة. للسكينه onglet ونمشيو نشوفوا menu menu assistif ابحث عن المزيد. bouton فوالا نكليكو على المزيد. close القرآن، cran سورة الفاتحة، فوالا نكليكو على الفاتحه اللي سورة سمعنا بسم قبيله. Close. الله Bouton. الرحمن الرحيم فوالا الحمد لله رب Sélection. العالمين. تحقيق ناصر القط، تكرار 3 مرات، تكرار مرتين، تكرار مرة واحدة. sélectionné pli bouton pli يعني ممكن اننا نختاروا اي مؤثر من هذوك المؤثرات اللي close bouton close فوالا نشوفوا close مسألة واحدة bouton أخرى. close bouton close نشوفوا مسألة barre واحدة. d'onglet أعداد، مفضل، راديو، أصوات، فوالا onglet. نشوفوا الترجمة. الصوتيات، مجموعة مختارة الترجمات، bouton الترجمات. نبالايو. المؤثرات، bouton القراء، نور انترناشيونال، English with تلاوة اش قالنا؟ انجليش ويد تلاوة. يعني هنا اللونجلي يعني يقرا لنا آية باللغة العربية وآية باللغة الإنجليزية. نور انترناشيونال، English only وهنا يقرا لنا القرآن ولا يترجم لنا القرآن سلبا، يعني يعطينا غير الترجمة. نور انترناشيونال، هذاك French with تلاوة هذه الفرنسية مع التلاوة. نور انترناشيونال، French only فوالا نور انترناشيونال، Spanish with تلاوة هذه نور إسبانيا. انترناشيونال، نور انترناشيونال،
Latin 8 تلاوة. وهذه اللغه اللاتينيه. الوغ نور انترناشيونال. نجربوا Franche 8 تلاوة. نور انترناشيونال. English. نور انترناشيونال. فوالا. Franche 8 تلاوة. حنا نختاروا هاد الفرنسيه مع التلاوه نكليكيو عليها. نور انترناشيونال. Franche 8 تلاوة. Voilà. Barre d'onglet. مفرط. Sélectionner. أصوات. Onglet. سكينة. Onglet. فوالا. نديروا السكينه. Menu assist. ابحث عن القران المزيد. Boot. مختار المزيد. القران المزيد. فوالا. Bouton. نشوفوا Close. Boot. دائما القران. Cran. سورة الفاتحة. فوالا نكليكيو على سورة الفاتحه. الفاتحة. Close. Bouton. بسم الله الرحمن الرحيم. Au nom d'Allah, le Voilà. tout clément, سورة le tout تحقيق التوجه. miséricordieux. Franche 8 تلاوة. تكرار 3. تكرار مرتين. تكرار مرة واحدة. Sélectionner. Play. Bouton. Louange à Allah. Seigneur, Play. فوالا. Close. Close. نديروا Bouton. Close. ونرجعوا Close. Close. Bouton. Close. ونرجعوا للصوت. Barre d'onglet. مفضل. راديو. أصوات. Onglet. اصوات. الصوتيات. مجموع الترجمات. الترجمات. نكليكيو على الترجمات. المؤثر. نور انترناشيونال. القراء. المؤثرات. Bouton. فوالا. نوقفوا المؤثرات. المؤثرات. باش ما يبقاوش. القراء. فوالا. بدون. القراء. بدون. فوالا. عصافير. القراء. المؤثرات. الترجمات. الصوتيات. مجموعة الترجمات. فوالا. بوتون. نديروا الترجمات عاوتاني. المؤثر. القراء. نور انترناشيونال. Franche 8 تلاوة. تحميل. Bouton. مفعل. Bouton. نور انترناشيونال. Franchonnerie. هذه عاوتاني كاينه غير الفرنسيه بوحدها. الا لاحظتوا هنا تحميل. Bouton. تحميل هنا الا بغينا نتيليشارجيو باش يقرا لنا اور كونيكسيون. مفعل. نور انترناشيونال. Franchonnerie. غير اللغه الفرنسيه يعني هنا دابا غادي نمشيو نشوفوا نور انترناشيونال. الايه. Barre d'onglet. مفضل. راديو. Sélectionner. سكينة. Onglet. 5. فوالا. Menu assistif. Menu ابحث عن السورة. ابحث عن القرآن الكريم. سورة المزيد. Bouton. فوالا. نرجعوا دائما للصوره ديال الفاتحه. Close. Cran. سورة الفاتحة. فوالا نكليكيو عليها. دابا غيبقى يقرا لنا غير باللغه الفرنسيه. Close. Bouton. au nom d'Allah, le tout clément, le tout miséricordieux. Louange à Allah, Seigneur de l'univers. سورة le تحقيق tout التوجه clément, لله. le Franchonnerie. tout تكرار 3 miséricordieux. مرات. Souverain تكرار du jour مرة de la واحدة. rétribution. Sélectionner. C'est Play. toi. Boot. Play. هكذا كما كنقولوا شفنا الصوت، شفنا الترجمات. Close. Bouton. ممكن Close. نشوفوا الترجمه اللي Close. بغينا. Close. Bouton. Close. كنتمنى ابحث انني عن السورة التي تودن لاستماع لها. كنتمنى انني ما كنزربش، ولكن المهم نشوفوا اخر Barre d'onglet. أعدادات. الأصوات. مفضلة. راديو. أصوات. Onglet. فوالا اصوات. الصوتيات. الصوتيات. مجموعة مختارة من مشاهير القراء لتختار منها ما يروق لك وتستمتع للتلاوة. الترجمات. Bouton. فوالا. المؤثرات. القراء. Bouton. كاينين القراء، نكليكو على القراء. القراء. فوالا ونبالي. فضيلة الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. كاين عبد الصمد. فضيلة الشيخ محمد جبريل. فضيلة الشيخ ماهر المعيقلي. فضيلة الشيخ محمد أيوب. فضيلة الشيخ عبد الله بصفر. فوالا حنا نديروا عبد الباسط عبد الصمد، نتوما ديك الساعه المهم ديروا اللي بغيتو. فضيلة الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. فوالا نكليكيو عليه. فضيلة الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. فوالا Bouton. تحميل. فاش كنكليكيو عليه كنسيليكسيونوه كيجينا البوطون من موراه ديال التحميل. الا ضغطنا عليه غيبدا كيتحمل عبد الباسط عبد الصمد، وممكن اننا نسمعوه اور كونيكسيون. هذا هو علاش كاين هذا التحميل، نسمعوه اور كونيكسيون. دابا نمشيو Barre d'onglet. مفضل. راد. Sélectionner. سكينة. Onglet. Menu assistif. Menu. Accueil. Menu assistif. ابحث عن السورة. Champ de tête. المزيد. Bouton. القرآن المزيد. نرجعوا دائما الصوره ديال الفاتحه او نشوفوا القرآن الكريم. Cran. سورة الفاتحة. فوالا سوره الفاتحه كما كان كيقرا لنا ياسر. فوالا Close. Bouton. الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. Sélectionner. Favori. سورة الفاتحة. تحقيق التوجه لله تعالى. عبد الباسط عبد الصمد. تكرار مرتين. تكرار مرة. Sélectionner. Play. Bouton. Play. هكذا شفنا تقريبا كل شيء. نمشيو للمفضل. Close. Bouton. Faire close. فوالا المفضل. Close. الحاجه اللي Bouton. فيها زوينه اننا غادي نختاروا الصور القرانيه الكريمه اللي بغينا، وغادي نلقاوهم هنا. دائما كنديروا ديك فافوريت. Barre close.
Bouton. Close. Barre d'onglet. مفضلة. Onglet. Voilà. 2 sur هنا غنلقاو جوج ديال الصور القرآنية اللي اختارينهم، سورة الملك وسورة الفاتحة. المفضلة. Favorite. سورة الملك. فوالا هي الأولى، يعني Favorite. سورة الفاتحة. Barre d'onglet. أعداء. سورة الفاتحة. Favorite. سورة Favorite. Bouton. إلا ضغطت على هاد فافوريتو كتحيد من هنا. سورة الملك. فوالا باش نشغلوها يلسيفي باش نكليكيو عليها. سورة Close. Bouton. Fermé. شكون اللي كيقرا لنا دابا؟ Sélection. سورة أظهار كمال ملك عبد الباسط عبد الصمد. علاش؟ تكرار مرتين. تكرار. Sélectionné. Pli. Bouton. Pli. إلا لاحظتوا قرا لنا الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. علاش؟ لأن حنا باقيين مسيليكسيونين الشيخ عبد الباسط عبد الصمد. أي مقرئ اختاريناه هو اللي غادي يقرا لنا حتى داكشي اللي في الفافوري. فاش كنديروا الصور القرآنية في الفافوري كل ما غادي تسالي صورة كتبدا الصورة اللي من بعد منها، يعني حنا نرتبهم على حسب داكشي اللي بغيناه حنايا كما كنقولوا، وهما نكليكيو غير على الصورة الأولى وهما غيجيو كيتقراو وحدة مورا وحدة، كل ما تسالي وحدة تبدا الأخرى. كيظهر لي هذا ما يمكن أن يقال على هذا التطبيق اللي هو جميل وجميل جدا. يعني كما كنقولوا تطبيق مهم للاستماع للقرآن الكريم. كاين فيه الراديو، فيه القراء الا بغينا نختاروا، ممكن اننا نديروا كما كنقولوا المفضلين ديالنا، الصور المفضله، واخا هو القرآن كله مفضل. شكرا على المتابعه والى اللقاء في شرح اخر. تحياتي.